أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة. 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 बारीक पढ़ना है. उलाइक الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة. فما أصبرهم على النار. وما أصبرهم على النار. فما أصبرهم على النار. فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. ذلك بأن الله نزل, نزل الكتاب بالحق. وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. وإن الذين اختلفوا وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.